وصلتني شي حاجة في التيك توك ديال كروفيطا، كروفيطا مطلعه هاد مولاي الشريف ومطلعه المزيت. كروفيطا عندك، انا قبيلة عيطتي لي راه ما جاوبتكش، عندك تعاودي تعيطي ليا، عندك هذا تحذير عندك، حيت ما كيطلع ولاد القحاب او ولد القحبه الاخر عندك. انا هو داك اللي تنامن مع من شفتك مع من شبهتك. وانا شهر هادي ودار ليا مول الشريف، دار ليا مولاي الشريف، وحكا راه عنده فيلا في هرهوره كيديرها للتقواديت، وراه مشات عنده فلانه بالسميات بالكنيات. دابا مطلعها معاك فين؟ في برنامج مع مزيت. شتو ما ولاد العاهرات ما كتفكروش؟ واش نتوما عارفين بانكم كتعاملوا مع الخلا؟ واش عارفين؟ حكا راه عنده فيلا في هرهوره، راه دا ليها فاتي جمالي، دا ليها فلانه، هادي عطاها 100 مليون ونعس معاها، وهادشي ما عندكم انتوما. دابا تجي تطلعيه ليا انا حكا، mais ça va pas. نتوما مسطين، نتوما كتخربقوا في البلاد، نتوما يا كتفرعوا البلاد، كتفرعوا النيابة العامة، كتفرعوا القضاء، كتفرعوا اللي طلع هو عدو لي من الاخر. وانا ربي نصرني عليكم لسبب وحيد، حيت انا مربي ولد الناس، ولا اقبل نشوف شي مغربية ولا شي مغربي كيتحقر.